السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يوم جديد، روتين جديد بس مختلف شوية. انا بس هعيشكم معايا 10 دقايق كده في اجواء النقل، او بمعنى اصح كده ان احنا بنقسم نفسنا ما بين شقة الاسكان الاجتماعي وما بين بيتي اللي انتوا طبعا عارفينه. وكنت كلمتكم في الفيديو اللي فات وقلت لكم على اللي هيحصل، وانتوا شجعتوني جدا جدا، بجد شكرا ليكم. اللي بيحصل دلوقتي ان انا اخدت شوية حاجات من عندي مش محتاجاها، وحاجات ربنا اكرمني بيها، هقول لكم دلوقتي كل حاجة. واخدت بعضي هلا بيلا كده ووديتهم الشقة. طيب، دلوقتي انتوا شايفين التلاجة دي انا جبتها مستعملة. وطبعا انتوا شفتوا البوتاجاز، يعني شفتوا البوتاجاز في الفيديو اللي فات، وبجد انتوا جبرتوا بخاطري قوي. البوتاجاز مفيهوش اي حاجة يعني عليها القيمة، بس بجد انتوا ناس قلبها ابيض ونضيف، وتحببوا الواحد في الحاجة حتى لو كانت هي حتة خردة. كل بقى الحاجة دي، السخان، الغسالة، الكلام ده كله دي عندي، يعني دي حاجتي زيادة يعني الحمد لله. السخان كان محتاج بس حاجة بسيطة كده، ده السخان بقاله قرن يعني عندي، فكان عايز يتلحم ويتظبط فعملناه. والتلاجة اشتريتها مستعملة، هي كريازي 14 قدم سليمة بشحن شركتها. والحمد لله يا جماعة، سبحان الله. هحكي لكم على حاجة، انا لفيت على تلاجات استعمال كتير جدا. اقل تلاجة مستعملة، اقل حاجة ب11,000 يعني اقل حاجة وصلت لها كانت ب11 ونص. وقال لي هشيلك ال500 دول تبقى ب11، وعمل لنا حوار كده وانها بشحن شركتها، وعارفين بقى الجو ده. فقلت خلاص يعني ربنا يسهل. شوية كنت في الشارع يعني، فعديت يعني على محل برضو عندنا في البلد بيبيع استعمال، لقيت عنده التلاجة دي. بقوله بكام دي؟ قال لي ب5000. طبعا ده كان قبل الفصال. المهم من هنا لهنا خدناها تقريبا، يعني ما كملتش ال5 او ب5 الا حاجة بسيطة كده. يعني ايه، اعملوا حساب ايه، انا مش فاكرة بالظبط لان جوزي هو اللي كان بيحاسب. فسعرها حلو جدا، قولوا 5، يعني حتى لو ب5 معقولة جدا جدا. تلاجة 14 قدم، اللهم بارك، حلوة جدا، اللهم بارك عليها. لان انا شغلتها، انا بحط لكم الصوت يعني تاني يوم، يعني انا وصلت الشقة كنا الدنيا ليلت علينا، فنزلنا الحاجة. ودلوقتي اللي انا بصور لكم فيه ده احنا الصبح. انا بس كنت حابة ان انتوا تعيشوا معايا الاجواء بقى. بصوا كل حاجة متلخبطة وكل حاجة مرمية بقى. طبعا عيالي ربنا يا رب يديهم الصحة يا رب، وجوزي. وبرضو ربنا كرمنا بحد يعني برضو كان معانا، برضو طلع معانا ايه العفش. والحمد لله يعني عدت على خير. ليه بقى؟ لان اصلا العمارة عندي، لو حتى جبت ونش، ده لو جبت ونش، وانا ما كنتش هجيب ونش لان انا دور قريب، وكمان معيش حاجات تقيلة يعني كتير. فالحمد لله يعني الرجالة ادت واجبها على اكمل وجه زي ما بنقول. برضو الدفاية دي اخدتها هنا لان انا ما بشغلهاش هناك خالص. هي عايز يتغير لها الزرار ده كله كده، فجوزي قال لي هغيره لها ان شاء الله. وخدت بقى المراوح بتاعه السقف دي، كانت عندي برضو من زمان جدا جدا، يمكن مثلا داخله في 15 سنه، وما كنتش بشغلهم ولا مركبهم في شقتي. كانوا مركونين عندنا في مخزن، ما بنستخدمهمش خالص. وحماتي عطتني اللي هي الستاند اللي انتوا شفتوها دي، المروحه الستاند دي، قالت خدوها انا مش محتاجاها عندي غيرها. وبس، وادي كده ايه. وبرضو الدولاب ده برضو بتاع، عديت الجملة بتاعت لو جبت ونش، الونش مش هيدخل المكان هنا. ليه بقى؟ العمارات لسه مش كلها سكنت، فعاملين زي حواجز ما بين الشوارع وبعضها. الغفر اللي هنا منتشرين في المكان، وعاملين خطة كده ان ما تفهموش هم عاملين ايه، يعني انا مش عارفه هم مهندسينها ازاي. عاملين ما بين كل يعني مدخل لشارع سدينه، بحيث ان ما تجيش اي عربية غريبة من بره تدخل الا لما يبقوا عارفينها، وتدخل من لفة تانية خالص كده اللي هم متمركزين حواليها. فاهمين حاجة؟ فلو انا جبت ونش عمره ما هيعرف يقف تحت العمارة، الا بقى اذا كسرنا الطريق اللي هم عاملينه ده، او السدادات اللي هم عاملينها ما بين الشوارع وبعضها. انا مش عارفه اشرحها لكم ازاي، بس انتوا اكيد فاهميني. ليه؟ لان احنا جينا ندخل بعربيتنا لحد البلكونه، ما عرفناش. حتى العربيه النقل اللي كان عليها الحاجه جت تدخل لحد تبقى تحت البلكونه، حتى نناول بعض من البلكونه، برضو ما عرفناش. الطرق مقفلينها يعني كنوع من التأمين. إيه، الغفر موزعين نفسهم بطريقة معينة.
فعلشان يسيطروا على المكان كله مش سايبين كل المكان مفتح، ولكن زي ما قلت لكم كده مقفلين حوالين عمارات معينة قافلينها، وعمارات تانية سايبين الفتحة بتاعتها، يعني ملخبطين الدنيا كده. بس هو فعلا كده أأمن، يعني مفيش أي عربية تيجي من بره تقدر تدخل تحت أي عمارة كده بالسهل، إلا لو لفت بقى من جوه المشروع وبعدين عدت من طريق كده. احنا لما مشينا عمارتي على الطريق، لا معرفتش اقف ولا عرفت ادخل عندها ولا اعرف حتى ادخل البوابة بتاعتها او مدخل العمارة بتاعها، الا اذا دخلت من قدام الغفر ولفيت بالعربية لفة كبيرة كده عشان ادخل عند العمارة. المهم يعني ان كل ده هم هيشيلوه، بس مش دلوقتي، قالوا لما يبقى الاسكان بنسبة 100% اتسلم هيفكوا كل الحواجز اللي هم عاملينها دي. بس حتى الغفير بيقول لنا ان لما عملوا الحركة دي هو يعني والناس اللي معاه قدروا يسيطروا على المكان بنسبة كبيرة جدا، لان المكان كبير قوي قوي، وفي عمارات يا جماعة لسه ما اتسلمتش خالص، يعني العمارة كلها 24 شقة فاضية تماما، فهم هيسيطروا على ايه ولا ايه ولا ايه. ونسبة السرقة هناك كانت كبيرة جدا، يعني هم كانوا قاعدين مع جوزي بيقولوا له احنا كنا بنعاني هنا، احنا بنتمنى ان انتوا بقى كل الناس تيجي تستلم شققها وتقعد فيها علشان نرتاح، احنا زي ما بنقول كده عينينا في وسط راسنا. كل يوم والتاني تلاقوا ممكن عادي حرامي على فكرة يطلع اي عمارة ويسحب منها اي حاجة ويمشي، لان هم مهما كان مش هيقدروا يسيطروا على كمية الشقق دي كلها، كتير جدا. ف... فحتى واحنا هناك حكولنا على قصة سرقة كده احكيها لكم، ان حد دخل عمارة في الدور السادس، يعني دخل شقة في الدور السادس، متخيلين الجبروت بتاع الحرامي؟ وطلع ودخل، الله اعلم بقى دخل ازاي، ممكن من بلكونة، من على السطح للبلكونة، ممكن طلع على المواسير، ممكن لقى ان دي اضعف شقة فيهم فطلعها، الله اعلم بقى. وما لقاش طبعا حاجة يسرقها، فعمل ايه؟ سرق الاسلاك اللي جوه الحيطة. انتوا متخيلين؟ يعني سحب اسلاك النحاس بتاعة الكهرباء من الحيطة. فحرام بقى لكم ان تتخيلوا ان صاحب الشقة يدب المفتاح كده ويفتح يلاقي شقته ما فيهاش كهرباء خالص، تكلفة رهيبة جدا عشان يرجع الاسلاك دي كلها تاني ويجيب كهربائي وينظم له ويأسس له كهرباء جوه الحيطة، دي هتعدي مثلا يمكن ممكن تتخطى ال15,000 جنيه. فالمهم يعني قعدنا بقى هناك بقى ايه، عرفنا حاجات كتير، ولازم تأمنوا الشقق جدا. يعني انا لسه لحد دلوقتي ما عملتش حديد على البلكونات إيه، ولا عملت على باب الشقة. هم قالوا لي مش مشكلة باب الشقة، مادام حاطه كالون كويس والدنيا يعني تمام، خلاص مش مهم باب الشقة، ولكن الأهم هي البلكونة بتاعة الخدمات. فإن شاء الله إن شاء الله هعمل لها بإذن الله حديد، لأن زي ما قلت لكم ده أضعف مكان في الشقق بتاعة الإسكان، لأن هو بيطل على المواسير، يعني المواسير داخله عليه، يعني ممكن اي حد يتشعبط ويطلع. ولكن انا من فضل ربنا عليا ان العماره بتاعتي على الطريق رايح جاي عليها ناس، وكمان فيها نسبه اشغال كبيره جدا، يعني تقريبا العماره كلها ما عدا شقه ولا حاجه ما اتسلمتش، لكن كلها ساكنه. وكمان كل السكان بقى هناك محافظين على العماره، مركبين مثلا يمكن كل شقه مركبه كاميرا، غير الكاميرا اللي قدام باب العمارة، والكاميرا اللي محطوطة عند الخدمات، عند بلكونة الخدمات، علشان المواتير، في ناس مركبة المواتير بتاعة المية تحت في الدور الأرضي، مش زي عندي حطاه في البلكونة، فحاطين مسلطين عدسة كاميرا برضو فوق المواتير دي. ولكن برضو يعني أنا من وجهة نظري هتعمل ايه الكاميرا لو حصلت سرقة؟ يعني هتجيبيه منين بقى؟ ربنا يا رب يعافيني ويعافيكم. المهم طولت عليكم في الجزئية دي. فاللي انتوا شايفينه بقى ده كل الحاجة اللي انا قدرت اجيبها من شقتي وجبتها على هنا. غسالة مش محتاجاها، إيه اللهم صل على سيدنا محمد. البوتاجاز طبعا زي ما قلت لكم في اول فيديو انا كنت اصلا موريه لكم قبل كده، والتلاجة وكل الحاجات اللي انتوا شفتوها دي كلها كانت موجودة عندي، ما عدا الحاجات اللي انتوا عينيكوا وقعت عليها اللي هي السراير والحاجات دي، هحكي لكم قصتها برضه. بس بصوا النجفة دي انا اشتريتها من سوق الجمعة، كنت بص والله ولا في دماغي نجفة ولا اعرف اصلا ان سوق الجمعة بيبقى فيه حاجات حلوة كده. وانا ماشية كده لقيت حد يعني قاعد بنجف كتير، النجفة كان بيقول الواحدة ب500 جنيه. بص عشان تعرفوا ان هناك بيبالغوا قوي في الاسعار. فالنجفة ب500 يا جماعة، النجفة ب500.
فالمهم جه يعني ده اللي كان بينادي، فجه واحد تاني كده قعد يقول يلا ب150، يلا ب150. ايه ده؟ هو انتوا بتهزروا مع بعض ولا ايه؟ فالمهم قلت له ايه، طب ب100؟ قال لي ماشي خدي. فتخيلوا، فاخدت منه 2 اللي هم يعتبروا كانوا سلام، لان كان في حاجات برضو متضرره قوي. اخدت منه النجفه دي، هوريها لكم لما تركب، والله العظيم ب100 جنيه. واخدت منه واحده تانية ثلاثيه كده، اللي هي دلايات كده 3 جنب بعض. بس دي صراحه ما جبتهاش هنا، دي ممكن ابقى اركبها هناك في الشقه التانية، لان هنا يعني ملهاش مكان. بالرغم ان انا ندمت ان انا ما جبتهاش، قلت كنت ممكن فكيتها وركبتها ايه واحده في الطرقه. يعني فكيت ال3 دول، عارفين ال3 دلايات دول، هبقى اوريها لكم بقى لما ارجع بيتي هناك. كنت ممكن فكيتها، حطيت واحده في الطرقه، واحده مثلا في مدخل الشقه كده، بس يلا. اللي حصل بقى ان انا ما جبتهاش وجبت دي، بس دي قلت احطها في الصاله تبقى حلوه كده ومنوره كده وفيها كذا لمبه وسليمه كلها ما فيهاش اي حاجه. انا لما حسبتها حتى قلت ده اللي هو الدوايه بتاعه اللمبه دي، او اللي هو اللي بنقول عليه الدويل ده تقريبا ب30 جنيه او ب20 جنيه. هي فيها 5، فهي يعتبر كده ببلاش اصلا. فالمهم بقى، وانا بقى في سوق الجمعة ده يا جماعة، لقيت السراير ولقيت الحاجات دي، عايزة اقول لكم بربع ربع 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 التمن. الحاجة هناك رخيصة جدا جدا، وفي ناس بتبيع حاجات حلوة قوي، ولكن بتبقى مش مضمونة. يعني انا قلبي كده كش كده شوية من الاستعمال اللي في السوق. ليه بقى؟ الحاجة مرمية على الرصيف كده وتحسوا كده ان هي فيها طاقة كده مش حلوة، معرفش انا، ده كان احساسي. انا بكلمكم والله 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 بصراحة جدا. يعني لما لفيت كده واتفرجت حسيت ان الحاجة لا مش عجباني ومتضايقة. يعني اول ما اشوف مثلا دولاب احس ان هو خانقني كده، اقسم بالله ما بكدب عليكم. اشوف مثلا سراير احس كده، ابص لها كده احس بقبضة، لان انا اللي هنام عليها انا وولادي وكده. فمش عارفه، بالرغم ان انا على فكره بجيب حاجات استعمال عادي جدا جدا ومبيفرقش معايا، ولكن المكان ده معرفتش اجيب منه اي خشب. فنزلت حته تانية كده اسمها العطارين. العطارين دي برضو رخيصه جدا جدا، وفيها محلات بقى على اعلى مستوى، وفي حاجات هناك بتوصل ل50,000 و60,000، مع انها استعمال. اوض نوم غريبه يا جماعه، حاجات كده تحسوا انها طالعه من القصور، طالعه من اماكن كده، من فيلل، من سرايات قديمه. ولكن انا استلقطت الكام حاجه اللي انتوا شفتوهم دول، السريرين اللي هم الكابوتينيه البني دول، اللي هم البيج اللي عدوا، والسريرين اللي عليهم كلمه لاف، والاوضه اللي هي لونها بينك، اللي هي الكابوتينيه بتاعها بينك دي. وحمدت ربنا عليهم وقلت احسن، يعني اخدتهم من حد ثقه جدا وعارفه هو بيجيب منين، وعرفت قصة العفش ده جاي ازاي ومنين وكان في انهي شقة. وعايزة اوريكم ان هو وراني كمان الحاجة وهي ما يعني محطوطة في شقة اصحابها الحقيقيين، بحيث ان انا اطمن، لان انا بخاف شوية من حتة العفش المستعمل دي لو انا مش عارفة مصدره. ممكن اخد من صاحبتي، ممكن اخد من جارتي، ممكن اخد من حد يعني حبيبي، لكن حد مجهول كده ببقى قلبي مقبوض منه. مش بقول انه غلط يعني وانه كله بيبقى وحش، ولكن لا، هو ده اللي حصل معايا. استلقطنا الكام حاجة دول واخدناهم بقى ووديناهم زي ما هتشوفوا ان شاء الله معايا في الفيديوهات الجاية. بس لو حابين اكمل معاكم السلسلة بتاعة الفرش بقى والترتيب والكلام ده كله، يبقى بالله عليكم ما تبخلوش عليا بلايك وكومنت حلو كده يشجع اختكم. طيب ليه ما جبتيش جديد يا ايمان؟ عشان افرش الشقة دي جديد يبقى انا لازم افورها واشطبها واظبطها. الحمد لله الحمد لله مستورة، ولله الحمد والشكر. لكن انا زي ما قلت لكم، انا حاطه حاجات مؤقته لحد لما اشوف عيالي هيعرفوا يستقروا هنا ولا لا. الموضوع هنا صعب شويه عليهم، هنروح ونيجي على المكان لحد لما نرتبه ونظبطه ونعرف نتأقلم فيه. فحطيت حاجات مؤقته كده وهتمشي الدنيا، وبعدين بكره تشوفوها ان شاء الله لما تخلص هتلاقوها حلوه قوي. وكمان جبنا حامل للشاشه القديمه اللي كانت عندنا في البيت، دي كانت مركونه تماما، وهنعلقها برضو على الحيطه هنا هتبقى كويسه. ربنا ما يحرمنيش منكم يا رب. شجعوني بقى اكمل بقى واتشجع للتصوير واصور معاكم، لان الدنيا على بعضها ومش عارفه هعرف اصور ازاي وكده، لكن كومنتاتكم وتعليقاتكم او لايكاتكم ان شاء الله ان شاء الله هي اللي هتشجعني. اشوفكم على خير ان شاء الله، ومع الف سلامه. ربنا يا رب ما يحرمني منكم ويرزقكم اضعاف ما تتمنوا. باي باي.